السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا عشاء برقية. عندي واحد الوصفة زوينة مزيانة للحلاقة ومزيانة للبرد ومزيانة اللي فيه الكحة. نشد الثومة الحمراء، نشدها تنديرها مع سميتو، كنقيها هي وشدها نقيتها. وهاد الثومة الحمراء مزيانة بزاف، صحية، مزيانة للناس اللي عندهم الطونسيون، مزيانة للناس اللي عندهم، مزيانة الوصفة هذه مزيانة للناس اللي عندهم الطونسيون، اللي عندهم البرد في الصدر، اللي فيه الكحة، اللي فيه الحلاقة. هاد الوصفة هذه كيفاش غادي نستعملوها؟ الوصفه هذه كيفاش غنستعملوها؟ سميتو ندير نستعملها مع العسل. هاد الثومه هذه صحيه بزاف، خصوصا مع الناس اللي عندهم الحلاقم والكحه. كنشد الثومه، راه فيها الكالسيوم، فيها مزيانه بزاف للدراس ومزيانه للحلاقه، مزيانه للكحه، مزيانه اللي مرض بالصدر، مزيانه للحساسيه، مزيانه لكلشي، مزيانه للمرض الرابع. هاد الوصفه هذه غادي نشد الثومه كنديرها في كنديرها في القرعه بحال هكا، كنقدها كنشدها. هاد العسل هذا ديال الليمون، كنشد هاد العسل هذا كنخلطو مع سميتو، كدير معاه العسل، كدير معاه شويه ديال العسل، كنرقدها فيه. كنا بغيت ننعس كنهز واحد المعلقه ديال العسل بحال هكا، واحد الثومه بحال هكا، كنديرها مع المعلقه ديال العسل، نديرها بحال هكا. غير بغيت نوريلكم هذا العسل. غادي نزيدو مثلا تندير معاها واحد مثلا دابا واحد 3 ديال واحد 6 ديال التروس ديال الثومه، كنديروهم معايا. الا بغيت ناكل دابا هاد سميتو 6 ديال التروس ديال الثومه، كنديرهم مع هاد العسل هذا. قبل ما بغيت ناكل العسل كنهزو هكا بمعلقه مع واحد الطريس تاع الثومه وكناكلو. الا بغيت ناكل غير الثومه بوحدها نضغها للحلاقم ولا الكحه، كندير لها بحال هكا، كنضغها مزيان وكنحس ندير عليها واحد المعلقه ديال العسل، ندير لها بحال هكا، كناكل تنضغها مع العسل. كتجيني لا حاره لا، ولكن كناكلها مع العسل ما كتجينيش حاره. مزيانه هذه الوصفه هذه، مزيانه للكحه ومزيانه للحلاقه، واللي فيه الصدر، اللي مريض بالصدر، واللي عنده في الحساسيه، واللي عنده الطونسيون، تخلطيها مع العسل بحال هكا وتاكلها. اللي عنده الطونسيون طالع كان ودنيك تيصفر. نتمنى هاد الوصفه هذه تعجبكم، بارطاجوا مع عائلتكم، مع الاصدقاء ديالكم. نتمنى تجربوها، هاد الوصفه هذه ان شاء الله.